لم يعد الأمر مجرد شرارة لتوتر فدا، باتت الحرب قائمة وها نحن نسمع صوت صافرات الإنذار في قلب العاصمة الأوكرانية كييف. اليوم صباحا كان هناك عدد من الضربات والأهداف التي تم ضربها في العاصمة كييف أو في محيطها. هذه كما تسمعون الآن أدعى الصوت قليلا. يتم تكرار هذه الإشارة، وهذا يعني أن هناك خطرا يقترب. اليوم الهجمات التي حصلت في العاصمة في محيط العاصمة كييف لم يكن هناك صوت صافرات الإنذار. نحن الآن نسمعها كما تسمعون الآن، الصوت في قلب العاصمة كييف، أي أن هذه الحرب باتت أمرا واقعا. الرئيس الأوكراني يجتمع بمجلس الأمن والدفاع هنا في أوكرانيا، وهو أجرى اتصالا مع الرئيس الأمريكي بايدن، وهناك مطالبات الآن من عمدة كييف بتوجه المواطنين إلى الملاجئ وضرورة اصطحاب الأشياء الضرورية. طبعا الرحلات الجوية هي معلقة حاليا في مطار بريسبول، معظمها حتى الآن. الخطوط الداخلية والخطوط الخارجية هناك عدد كبير من شركات الطيران ألغت رحلاتها إلى أوكرانيا نتيجة هذا التطور الذي حصل، والانفجارات التي سمعنا أصواتها. أحصيت أكثر من 10 أصوات لانفجارات قوية في محيط العاصمة كييف. هذه الانفجارات بحسب بعض المعلومات الأولية هي استهدفت بعض المواقع التي التابعة للجيش الأوكراني، وهناك تأكيد على أن الجيش الأوكراني يقوم بالدفاع عن أوكرانيا. أصوات صافرات الإنذار الآن ليست من جهة واحدة، هي من جهات متفرقة من العاصمة كييف في المنطقة التي حولي ومناطق أخرى. هذا يعني تحذير لكامل سكان العاصمة فدا كما تسمعين.